البنات شوفوا لي هاد الشعير تبارك الله. نتوما شوفوا راه كندير البروتين البنات، ها نتوما من هنا باقي شاد له هنا البروتين، ها هو شوفوا هذا هو البروتين، بقى لها غير هذا الاتجاه هنا ما كاينش. دابا انا البنات يلاه بديت كنفزق لها في شعرها، تفكرت قلت لها كنت ديك الفيديو نسيت، بغيت نقطعوا لها carré البنات. هانتوما شوفوا قداش، واخا انا عجبني قلت لها ما تقطعيش، ولكن هي مقتنعة باش تقطعو. غندير لها carré وغندير لها الترطيبه اللي هي هادي، ها هي غندير لها هادي فابيس. هادي انا كندير هاد الترطيبه حيت ما كتحشمنيش مع ال client وكتخرج لي زوينة وفي ايديا. وبزاف البنات قالوا لي راه صوبناها بالطريقة ديالك وخرجنا زوين، وبعض البنات قال لك لا خرجت لنا خايبة ولا ما نعرف شي وحده خسرت لها شعرها. كتخسر الشعر الا كان الشعر البنات، الا كان الشعر فيه الصباغه فيه les mèches مصبوغ ومعاود بحال دابا. هذا الزغبه طبيعية البنات، هانتوما كتشوفوا الزغبه طبيعية ما يمكنش تخسرها ما والو ترطيبه. وانتم راكم شفتوا الطريقة ديالي، ما كنحطهاش في les racines، حيت ملي كتحطوها في les racines هي فاش يمكن تحسك الله يحفظ من هنا، ولا الا كان مضرور كيمشي الشعر كامل من هنا. فهمتوا البنات؟ دابا البنات نتوما كتفرجوا فيديوهاتي كاملين، خاصكم تعودوا تفرجوا فيديوهات كاملين عاد كتبوا تعليق، كتجيو كتكتبوا، يعني نتوما ما كتكونوش عارفين اشنو كاين في الفيديوهات الاخرين. شفتوا البنات؟ ها نتوما شوفوا دابا غادي نقطعوا ليها carré وغادي نرطبوا ليها وغادي نوريه لكم من بعد ان شاء الله كي جا. ها نتوما حباباتي صحاباتي العزازات، شوفوا الشعير كيخرج مع ال carré كيفاش كيبان، شي حاجة واعرة. شفتوا بعد الترطيبه، شفتوه قبل وبعد. ها هي نعم واخا كاينه، لا حيت باغا انا. شوف تبارك الله خرج زوين، صلى على النبي. حركي شوية، ما عرفتيش تحركي. هاي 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 شوية شوية شوية.